دلايلي ودلالاي. يلا سربي سربي طلقينا. اش كدير؟ اش كندير؟ كنجمع حوايجي، انت عارفاني كنبغي نمشي خفيف. هذا X large غادي نلبسو فوق من خوه، ما عندي فين نديرو. اجي حنا اصلا غاديين عند عمتك لسيدي قاسم ياك؟ ومن غنمشيو نعزيو الجلالي في جداتو. واش جداتو عباد الله مات من نهار ضرب حجي السيزو على مصر، حنا يلاه غنعزيوها. واش تسطيتي؟ ونديرو بالناقص يا هذا الراجل. ديري علاش ترجع، انت كيبان لي نهار تموت حتى واحد ما غيجي لك الكناس. المهم حنا غادي نمشيو من كازا لقنيطره في ال train، ومن قنيطره لسيدي يحيى غادي نمشيو في الكيران اللي كيطلعوا لعلال التازي، من سيدي يحيى لدوار لاله يطو غنديروا l'auto-stop، ايوا من تما لعند عمتك غنركبوا في الطوبيس رقم 9 ما كيطلعوش les contrôles نهار الجمعة. لا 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 خويا ما متفقاش معاك، عقيتي ناس لطنا فيه وطلعوا الكونترولات، نكرتيني وانا خلصت التصرفيق. شوف غنعيط لحمد هو اللي غادي يوصلنا، ما يردش ليا في وجهي. السي حمد الا غيدينا بديك الخرشاشه ديالو غير يردها في وجهنا بجوج، وزيدون كتنزل منها بحال الا دفنوك في الرملة ديال مرزوقه. هما على الاقل عندهم الطوموبيل ماشي بحالنا حنا كاع المارين طاكسيات حفظونا. يا ولا لا راه خوتك اللي خرجوا علينا فيما تحنسروا في شي ريال. الو السي محمد كيعيطوا ليا غير انا. اياه بزاف عليك خوتي. ايوا قولي لهذاك اللي في l'Amérique واشنطن DC و how are you كيفر عندنا راسنا يصيفط ليا غير الفلوس باش شريت ليه املو ذاك العام 670 درهم نكرنا فيها. دابا 670 درهم هي اللي غتشري الطوموبيل. شوفي يا الاخت ملي غيصيفط ليا ديك 670 درهم في Western Union وغناخذها انا في Cash Plus، غادي نشارك في القرعة باش نربح الطوموبيل. وداك الساعات ما كاين غير عفط. فين غتعفطي؟ سيدي قاسم ما عنديش ال permis انا. حتى انا ما عنديش permis، اش غنديرو؟ نشدو الطوبيس رقم 9 ما كيطلعوش الكونترولات نهار الجمعة. حتى انت الا باغي تربح طوموبيل بحالي توصل بفلوسك Western Union عند Cash Plus باش تشارك في القرعة، وما تنساش المسابقة مستمرة حتى 10 سبتمبر.